اليوم بدنا نسأل البنات شو الشيء اللي حيغيروه فيهم على السنة الجديدة. كارلا، شو الشيء اللي حتغيريه فيكي على السنة الجديدة؟ انتو. منيرة، شو الشيء اللي حتغيريه فيك على السنة الجديدة؟ انه لازم خفف عصبية، لانه انا حدا كثير رايقة. كثير رايقة، أنا مش لكم قد شيء. شو الشيء اللي حتغيريه فيك على السنة الجديدة؟ فكري. Okay، ابلعي. ما في شيء بدي غيره بحالي. انا بحب حالي مثل ما انا. اللي بغيره ما بفتح مجال لحدا نهائيا، يعني لا ولا لاي حدا، يعني الناس القريبة مني okay، بس حدا غير وافتح له مجال واحكي معه لا. مثلي مثلها. راوية، شو الشيء اللي بتغيريه فيك على السنة الجديدة؟ كل سنة بعمل glow up جديد، يعني بشكلي وهيك بضعف، بصبغ، بعمل شيء. في تغيير يعني. اكيد. كل سنة بنغير بنشدد يعني. مثلا filler، بوتوكس، تجميل، تظبيط، ما عندنا مشكلة. نورما، شو الشيء اللي حتغيريه فيك على السنة الجديدة؟ غيروا فيي؟ ما بحس في شيء.